ثم رددنا الكرة عليهم وأمددناهم بأموال وبنين وجعلناهم أكثر إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوههم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا
وجعلنا الليل والنهار آيتين فما